انا ما اجبرك تسأل علي ولا اجبرك تتصل بي، وحتى ما اجبرك تشتاق. يا عين. بس الله اكبر، ما عندك ضمير يسألك، يصحيك، يقول لك انت جاي تفرط بانسان يشوف الدنيا كلها. انت تدري وصلتني المرحلة اوقف قدام المراية واقول معقولة انا استحق هيك يصير بي منك انت تحديدا؟ الله. زين، هو شنو اللي مفروض اسويه وما سويته؟ ماكو. شنو المفروض اسويه وما سويته؟ ما تحديت، ما ضحيت، وانت واقف مثل الصنم، خطوة ما تقدمت. الخاطر الله توسلت تنسى.